ابشرك من وراك الليل ما نمته، وما خليت موقف ما تذكرته. اجيت ببالي بالعشرة، زين، ورحت من بالي بالستة، زين، ودخت ما ادري وين انا، لان ما ادري وين انت. الله، تعال بداعة العشرة اللي قضيناها، لان لو لحقت تلقاني فوق القاع، لا ما لحقت تلقاني جواها. كل ما اريد اشوفك ملتهي ويا الناس، انعل ابو الناس الملتهي وياك. طرف ثالث تدخل وانتهت وياك، خربها وتباها وحقي اتباع، هاي الراتها وهاي التمناها، وحق رب العباد وعزته ودينه، خايف منك أول ما تلاقيني. الله، وإذا ما طمنت قلبي أخلي بقلبي سكين، أفقدك لو تزعلنا وأفقدك لو تراضينا.